صحة شريبتكم ونستناكم ان شاء الله نهار السبت 11 جويلية في السهرية اللي باش تعملها صفاقس تعلم وتونيفيزيون. ان شاء الله الناس الكل تكون حاضرة، ونحب نشكركم sfaxien.net على المجهود اللي تعملوا فيه في اي حاجة تصير في صفاقس. صحة شريبتكم الناس الكل. ان شاء الله نهار 11 جويلية مع 10 متاع الليل باش نقوموا بحدث يخص صفاقس 2021. ان شاء الله نحبوكم تكونوا حاضرين معنا، خاطر هذا حدث يهم صفاقس، وان شاء الله باش يصنع الحدث في صفاقس وباش يقدم برشا حاجات لصفاقس. فيكم كلكم في مقر صفاقس تحلم. ماذا بينا الناس كل تشرفنا وتجينا في الحفلة نهار 11 جويلية قدام البلدية. العمل هذا مش يكون من اجل صفاقس، والناس كل ماذا بينا تكون موجودة باش نعطيو فكرة ايجابية للضيوف اللي مش يجونا من الخارج على صفاقس وعلى قدرتها على التنظيم وعلى قدرته وعلى المجتمع المدني اللي توا قاعد في الحركة نتاعو ايجابي في تونس منذ الثورة. وبارك الله فيكم.